सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल को और साथ ही बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कीजिए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا بسم الله الرحمن الرحيم والشمس بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها
بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها. سبحان الله. سبحان الله سبحان الله. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. فلا يخاف بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما وللآخرة خير لك من الأولى
بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ينقض ظهرك ورفعنا
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا وصل لربك وانحر إن شانئك
की तिलावत से मुनव्वर फरमा रहे थे।